السلام عليكم اخوان اخوات، كي دايرين؟ لاباس بخير، كي دايرين مع الصحة؟ فيديو جديد على القناة، فيديو هاد النهار صباح العيد. كنتمنى لكم عيد سعيد مليء بالافراح والمسرات والصحة وهنة البال لجميع الامة الاسلامية. هاد النهار انا جالسة الصباح، صراحة ما وجدتش شي حلوة ولا شي حاجة اليوم العيد. غادي ندير شويش الطبلة هاد النهار مختلفة وصافي. غادي صبحت دايرة، قلت غادي ندير واحد الحرشه. المهم انتم كتشوفوا كنصاوبها حرشه عادية كي كنصاوبوا كاملين. صراحة انا كتعجبني الحرشه تكون يعني كلاسيك اللي علمونا والدينا عليها، ماشي قوة الاخرين. كندير لها غير الملحة، شويش ديال ال vanille، كتجي تعجبني بريحه ال vanille، الخماره la levure باش كتجي فتية شويش، وشويش ديال السكر كنديرو حتى هو معاها باش كيجي الصراحة زوين. وهذا غادي ندير شويش الطبلة ديالي شوية مختلفة هاد النهار وصافي، على حساب نماركيو بان هاد النهار يوم العيد وصافي. هادشي اللي كاين. صراحة انا خدامه، ما غاديش يمكن لي لا نمشي نزور الاحباب ولا يعني كيف العادة ديال المغرب نلبس شي حاجة قفطان وداكشي. صراحة ما كاينش الوقت، يعني كل مرة وكيفاش كيكون. مرة كنكون جالسة كنخرجوا نتساراو برا ونتغداو في ال restaurant ونمشيو نشوفوا العائلة او كنتغداو مع العائلة، على حسب كل واحد. صراحة خدام، يعني الوقت ما كيسمحش كيف ما بغينا. يعني كنتادابتاو او كنتورغانيزاو على حسب الوقت وعلى حسب يعني اللي كان في ذاك النهار. المهم هو الواحد ان خصو يعني يستمتع بالوقت ديالو كيف ما جا، يعني بروغرامي شي حاجة باش يستمتع بالوقت ديالو. وهادشي اللي كاين. هذه هي الطبلة ديالي، عصير، شويش ديال هذه الحرشه، الورود. كنهدي لكم هاد الورود هذا اللي جاوني هديه من واحد الصديقة ديالي بيوم العيد. كنشكرها على هذا، واخا هي انها يعني مسيحية ولكن هكاك جايبه لي الورد في نهار العيد، قلت لها شكرا لك. voilà، تحية ليها. شويش ديال العسل وزبيده وداك الكاطو حتى هو. المهم هذاك شريته من ال supermarché وصافي. صراحة انا ما كيعجبنيش نشرب قهوة وحليب الصباح او اتاي، انا من عشاق القهوة، هذه كتعرفوها على ما اظن كاملين. المهم ها الورود حمراء، 5 نتاع الوردات حمرين الكل واحد. المهم على ما اظن بان 5 كتعني شي حاجة بالنسبة الناس هذا. المهم انا كتعجبني عاوتاني هكا، كندير لها الزبدة من الفوق وكنعاود عليها العسل وكناكلها هكا، كتجي على مزينات. هذاك الشيء كنا كنديروه في الصغر فاش كنا صغار ومازال كنديروه هكاك. بعض المرات كنديرها كنفرتتها بحال اللي كنفرتوها هكا، كتجي زوينة عاوتاني هذيك القضية. اما هاد هكا الحرشه العادية كانت كتصوبها لنا الوالدة هكا، كتفرتتها وكتزيد لها العسل وكناكلوها هكا باليد. وكانت كدير لنا عاوتاني ديك الحرشه، اما الصراحة ما بقيتش عاقلة على الاسم ديال واحد الربيعه كنا كنديروها، الحلجه على ما اظن، الحلجه. اللي كيعرف الحلجه يكتب في التعاليق واش كيعرف الحلجه ولا لا. ربما الحلجه، ما عارفاش exactement سميتها. دابا نسول الوالدة شنو ديك السمية اللي كان واحد الربيعه كانوا كيديروها، كيدقوها يقطعوها طريفات ويدقوها ويديروها مع هذا الحرشه. المهم راه الكاس فيه عيد هذا رمضان كريم، وانا نهار العيد صراحة كان خصني نشري كاس ديال عيد مبارك. المهم هنا صافي فطرنا سالينا، غادي نمشي نوجد راسي. المهم دوشت وغادي نصاوب وجهي. صراحة كندوش وعاد كنغسل وجهي من بعد باش كناخذ وقتي في التدواء في حكه في المهم في les produits نتاع وجهي ماشي هما اللي كيكونوا. المهم راني في الطبيعة، نتوما كتسمعوا حتى الزاوش راه كيدير التعاليق او كيدير معايا المونتاج. المهم هنايا المهم كنقول لكم كندوش وعاد كنغسل وجهي بال produit ديال الوجه، ما كنغسلش وجهي في الدوش. المهم كريم وداكشي راكم عارفين. بالنسبة لديك العشبه قلت لكم كنقطعوها طريفات طريفات صغيرة بحال شكل تاع البقوله، كتقطعيها صغيرة ولكن رقيقه، وكندقها الوالدة وكتخلطها مع ديك السميده وكنطيبها وكنفرتوها. هذه كتكون مفرته، كتفرتت ودار لها الزبدة، وبخصوص الا كانت شي زبدة بلديه ديال البلاد كتجي داكشي زوين. اللي عارف سميت ديك العشبه يديرها لي في التعاليق، وشكون اللي واكلها وشكون اللي ما واكلهاش يديرها لي في التعاليق. بالنسبة هنايا راني كنوجد راسي، المهم كريم تحت العينين، سيروم الاول بعدا هو باش يعني vitamine C. المهم كنحلقوا على الحالة وصافي. المهم نهار رمضان العيد يعني عادي، ماشي شي حاجة. انا الصراحة ماشي من صحاب المكياج اللي كندير المكياج، كندير la crème و l'écran. هنا صافي راني لبست حوايجي باش غادي نمشي، راه كانت علين 12 بالزربه وهادشي اللي كاين. المهم شعري كان مغسول، ما كنغسلوش دائما، يعني مرة في الاسبوع او جوج مرات في الاسبوع وصافي. المهم ما كانش كيبان لي، كنت باغا ندير شي مشيطه ما مشيطه، الساعة ما بان لياش، خليتو هكاك وغندير له لاستيك وصافي. راني كنت كنختار اين ريحه غندير. المهم voilà هذا هو نهارنا او نهاري. وهنا راني غادا الخدمة. عاوتاني كنعطيكم ورود وكنقول لكم عيد مبارك سعيد وتحياتي للجميع. ما تنساوش le partage la vidéo، واللي عجبو المحتوى يضرب دوره في القناة، واللي عجبو المحتوى مرحبا به للانضمام في القناة. وتحياتي لكم وشكرا للجميع وعيد مبارك سعيد. بالنسبة حنا عيدنا اليوم، والمغرب ربما غيعيد غدا. تحياتي للجميع ومع السلامة. ها الورد لعشاق الورد، ها الورد.